اذا شاب بلال، قلت لي انه خاطيك التليفون وربما كل واحد مبلع على المنزل ديالو. وش رايك في مواقع التواصل الاجتماعي اليوم اللي راهي تروج للفنانين؟ وشاب بلال، نعرفوا انه la génération ديالكم اللي كانوا في البداية ب les cassettes و les CD، يعني ما كاين اللي ما واكبش هاد مواقع التواصل الاجتماعي. نتايا واش من الخانة اللي راك فيها؟ هل ما على بالكش كاع ب les réseaux، حتى ولو الاغاني ديالك نصيبوها في مواقع التواصل الاجتماعي، انستغرام، تيك توك مثلا؟ لا، ماشي ما على باليش. انا نعرف هكا شويه، نبريكولي شويه، mais بصح ما انا je suis pas fan زعما، parce que ليا انا في عقليتي هذه المواقع تلقى des stars وتلقى ناس معروفين، بصح تقطع الويفي يروحوا. افتراضيين. كون يحبس الويفي يروحوا هذو، كي ما عندهمش انترنت ما كان كي غادي يدير؟ تلقى عنده 4000 amis، واحد عنده 5000، واحد دار le tour du monde غير تما، غير بينه وبين روحه، غير في التليفون تاعه. لا، c'est vrai، parce que الناس اراء، وانت كي دير فوتو ولا دير غنية غادي تحت يجوا وحدين هكا يهضروا. Mais هذوك اللي يهضروا مساكين، راه غير قاعد، غير وحده ما عندها ما يدير، غادي يبعث لك هكا، غادي يقول n'importe quoi. زعما واحد الوقت كتغيظني كي نشوف هذوك les les commentaires. commentaires. Mais après قاعد تروحي في بلاصتهم. Des fois واحد يقول لك حاجه، مثلا انت راك داير غنية هكا زعما ما عجبتكش، تقول لي ما عجبتنيش، ولا بصح هو يقول لهم واحد البارح والله كنت نشوف في واحد الغنية نتاعي، les commentaires هكا bien bien جايبينها غايه. يجي واحد يقول هذه اغنية رائعه، الاخر يقول ممتاز، واحد يقول منا ما شاء الله. جاء واحد قال لهم سورة التوبة احسن من هذه الغنيه. مخي قرضه لي، ما فهمتش انا كيف. ما فهمتش انا جاب سورة التوبة اغنية تاع شاب بلال، ما فهمتش. زعما كاين ناس قلت لك هادو ما يتحبس عليهم الويفي يحبسوا. زعما par exemple لو كان تطيح البلاد، تطيح en panne وما كاش الويفي، ما عندها لا صاحب لا، يقعد في الدار يقرا صحابه وانت يعيطوا ولا ما كاش wifi. Par contre بكري mais كان السيدي وكان الكاسيت، يحبسوا الويفي ولا يحبسوا الضوء ولا يحبسوا كل شيء، تتمشى toujours، كاين سيدي، كاين كاسيت، كاين la télé، كاين. Mais هادو مساكين اش غادي نقول لك، مانيش نقول كاع، كاين des gens qui méritent، c'est vrai، بالك تجيهم فرصة ويروح بعيد وكل شيء، بصح la plupart. صح، لهنا من كلامك الشاب بلال نفهموا انه يعني واش راك تتكلم، كاين فنانين ديال يعني شهرة ويفي، يطفى الويفي ما همش مشهورين. بصح imaginez ما كانش الويفي، كي تعرفيهم؟ ما هوش مشهور يعني. ايوا صحيح، زعما هذه هي، انا هكا قلت لك زعما الويفي لعب rôle بزاف، الله يخلف عليه وكثر خير هذا اللي جبدوه من الويفي. الله يسلم فمك، الله يسلم ذاك الفم. ربي برت لي يحفظك. على قلبي. سالي، واش رايك انه كاين فنانين؟